قال رحمه الله عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. هذا الحديث عظيم القدر جليل المنزلة، وهو من أعظم الأحاديث بيانا لمسائل التوحيد، هو كنز من كنوز علم الاعتقاد الذي ينبغي أن يعتني به المسلم. وقبل أن نشرع في تعلم ما فيه من مسائل وفوائد، ننبه إلى قاعدة عامة تتعلق بفضائل التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. تواترت النصوص أن من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، وأن من أتى ربه جل وعلا ووافاه دون أن يكون مشركا به سبحانه فإنه يكون من أهل الجنة. وهذا موضع قد يغلط فيه بعض الناس ويحملون ذلك على غير محمله، وربما جرهم عدم الفهم الصحيح لهذه النصوص، نصوص الوعد، إلى الوقوع في شيء من الإرجاء والغرور. فالقاعدة هي أن الوعد الذي جاء في فضائل التوحيد ولا إله إلا الله وعد مشروط بشروط ومقيد بقيود، فمن أتى بهذه الشروط وهذه القيود حصل له هذا الفضل الذي جاء في هذه الأحاديث. وقد مر بنا في مرات عدة قول الحسن رحمه الله حينما قيل له: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، قال رحمه الله: من قال لا إله إلا الله وأدى حقها وفرضها دخل الجنة. وهذا كلام حسن متين ينبئ عن فقه عظيم. ولما قيل لوهب بن منبه رحمه الله: أليست لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ قال: بلى، ولكن لكل مفتاح أسنان، فإن أتيت بمفتاح له أسنان فتح لك، وإلا لم يفتح لك. إذن النصوص التي جاء فيها أن من قال لا إله إلا الله دخل الجنة مقيدة بتحقيق أصل التوحيد وكماله الواجب، وكمال التوحيد الواجب إنما يكون بفعل الأوامر واجتناب النواهي. وهذا التقييد في النصوص مستفاد من الأدلة الصحيحة، وهي على ضربين: أولا النصوص التي جاء فيها قيود في قول لا إله إلا الله، والثاني النصوص التي جاء فيها قيود مع قول لا إله إلا الله. انتبه لهذا. النصوص في هذا المقام النصوص المقيدة، والواجب حمل المطلق على المقيد. هذه النصوص جاءت على ضربين: منها نصوص فيها تقييد في قول لا إله إلا الله، ومنها نصوص فيها تقييد مع قول لا إله إلا الله. وإن شئت فقل نصوص فيها شروط باطنة ونصوص فيها شروط ظاهرة. أما الضرب الأول فهو مثل الحديث الذي سيأتي معنا إن شاء الله، وهو حديث عتبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. لاحظ معي أن ها هنا قيدا مهما في تحصيل ثمرة قول لا إله إلا الله، وهي التحريم على النار، ألا وهي قوله ماذا؟ يبتغي بذلك وجه الله. إذن لا بد من إخلاص ولا بد أيضا من عمل، لأن من كان يبتغي شيئا فلا بد أن يكون باذلا للأسباب التي توصله إلى تحصيله. وأما إذا لم يكن كذلك فإنه لا يكون مبتغيا. المبتغي الذي يصدق عليه وصف الابتغاء لا بد أن يبذل ولا بد أن يعمل ما يوصله إلى ما يريد، وإما إذا لم يكن كذلك فإنه كاذب في زعمه أنه مبتغي. إذن تجد أن هذا قيد تحصيل الفائدة المرجوة من لا إله إلا الله بقيد مهم لا ينبغي إغفاله. وعليه فالنصوص التي جاءت مطلقة جاء لها تقييد، فالإطلاق ينبغي أن يحمل على ماذا؟ على هذا التقييد. وهذا في النصوص له أدلة عدة تجد أنه يقيد بأن من قالها صدقا من قلبه. إذن هذا قيد مهم لا بد في اعتباره. في أدلة كثيرة سيأتي طرف منها
فيما يأتي من هذا الكتاب إن شاء الله. إذن هذا هو الضرب الأول المقيد للنصوص المطلقة، أن يكون فيها قيود لقول أو في قول لا إله إلا الله. الضرب الآخر أن تأتي النصوص فيها بيان فضل لا إله إلا الله ولكن مع أشياء أخرى، فتكون القيود مع قول لا إله إلا الله. من ذلك ما ثبت في الصحيحين من أن أعرابيا أمسك بخطام دابة النبي صلى الله عليه وسلم وسأله عن عمل يدخله الجنة، فأجاب النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: تعبد الله ولا تشرك به شيئا. هذا هو التوحيد، هذا هو مضمون لا إله إلا الله، أليس كذلك؟ ثم قال: وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. إذا تلاحظ أن هناك قيودا مع قول لا إله إلا الله لا بد من تحصيلها لنيل الثواب المترتب على التوحيد. تجد مثلا عند الإمام أحمد وغيره بإسناد جيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عبد الله لا يشرك به شيئا، هذا التوحيد، وأقام الصلاة وآتى الزكاة واجتنب الكبائر فله الجنة، أو قال: دخل الجنة. تلاحظ معي أنها هنا قيودا مع التوحيد، وهي أن تأتي بالواجبات وأرفعها وأعلاها الصلاة والزكاة، ثم أن تكف عما حرم الله سبحانه وتعالى. هنا تحصل الثمرة التي تريد، وهي أن تدخل الجنة. إذن النصوص في فضل لا إله إلا الله ينبغي أن تحمل على هذه السبيل، وهي أنها نصوص ماذا؟ مطلقة ولها قيود في قولها وقيود مع قولها، وبالتالي يستقيم فهم الإنسان لهذه النصوص ويكون متوسطا بين طرفي أهل الوعيد وأهل الإرجاء. وإن كنت طالبا للعلم حريصا على الفائدة فأوصيك بمراجعة موضع أراه من أحسن المواضع في تحقيق هذا المقام، وهو موطن لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه تفسير آيات أشكلت، فهذا من أحسن المواضع التي وقفت عليها في تحقيق المقام في هذه المسألة العظيمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: من شهد أن لا إله إلا الله. مر بنا أن الشهادة قول وإخبار عن علم ويقين، لا تكون الشهادة شهادة دون قول، ولا تكون الشهادة شهادة مع جهل، ولا تكون الشهادة شهادة مع شك وارتياب. إذن يكون الإنسان شاهدا بأن لا إله إلا الله إذا تكلم بها عن علم ويقين، يعلم المعنى ويستيقن به، وبالتالي يكون متشهدا. وهذا الحديث أيضا مما يمكن أن يقال إنه من النصوص المقيدة، فإن الشهادة لا بد فيها من يقين، واليقين يستتبع العمل. من لوازم اليقين أن يكون هناك ماذا؟ أثر في العمل، فإذا صلح القلب باستيقان معنى لا إله إلا الله أثمر ذلك على الجوارح الإقبال على الأوامر واجتناب النواهي. قال: من شهد أن لا إله إلا الله. أن هنا هي المخففة من الثقيلة، تكتب ولا تنطق. يخطئ بعض الناس حينما يقول أشهد أن لا إله إلا الله، قد تسمع هذا من بعض الناس في الأذان وغيره، وهذا غلط. الصواب أن تقال هكذا: أشهد أن لا إله إلا الله، تكتب ولا تنطق. ولا إله إلا الله هي الكلمة العظيمة التي قامت من أجلها السماوات والأرض. تلحظ أن النبي صلى الله عليه وسلم أكد معنى لا إله إلا الله بقوله: وحده لا شريك له. ومر معنا في الدرس الماضي أن لا إله إلا الله جملة مشتملة على نفي وإثبات، وأنه لا يكون توحيد إلا باجتماعهما، فالنفي وحده عدم، والعدم ليس بإيمان ولا توحيد، والإثبات وحده لا يمنع المشاركة فلا توحيد. التوحيد الجمع بين النفي والإثبات، وسيأتي معنا إن شاء الله باب مختص بتفسير هذه الشهادة العظيمة. ثم قال: وحده لا شريك له. هذا تأكيد للإثبات، تأكيد لقول إلا الله، ولا شريك له تأكيد للنفي، تأكيد لقول لا إله. قال أهل العلم: تأكيد بعد تأكيد، تنبيه على مقام التوحيد. المقام مقام عظيم يحتاج إلى تنبيه وتذكير وتأكيد حتى يستقر المعنى في النفوس المؤمنة. قال: وأن محمدا عبده ورسوله. محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا النبي الكريم لا يكون الإنسان مؤمنا موحدا إلا إذا شهد له صلى الله عليه وسلم بالرسالة، أنه رسول من عند الله جل وعلا، وأنه
خاتم الأنبياء والمرسلين، وأن رسالته عامة للثقلين. هذا معنى شهادتك أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولازم ذلك طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. هذه الشهادة قرينة شهادة التوحيد لله، فلا يكون الإنسان موحدا إلا إذا شهد الشهادتين ووحد التوحيدين، التوحيد لله بالعبادة والتوحيد لرسوله صلى الله عليه وسلم في الاتباع. ومتى أتى الإنسان بواحد أو بواحدة من هاتين الشهادتين ما انتفع، فلا تنتفع بشهادة إلا بضم الأخرى إليها. النبي صلى الله عليه وسلم جمع الله له كمال أكمل وصفين في البشر، ألا وهو أنه عبد الله ورسوله، وهذان الوصفان أكمل وصفين للبشر، وللنبي صلى الله عليه وسلم منهما كمالهما، بمعنى أن للنبي صلى الله عليه وسلم كمال العبودية، وللنبي صلى الله عليه وسلم كمال النبوة والرسالة، فإنه بالاتفاق أعظم الأنبياء وأفضل المرسلين، وهو إمامهم صلى الله عليه وسلم، وآدم فمن دونه تحت لوائه صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. هذان الوصفان كما ذكرت لك أكمل وصف يصل أو يمكن أن يصل إليه بشر، أن يكون عبدا لله وأن يكون رسولا لله، وذلك مقام الأنبياء والمرسلين الذين هم أفضل البشر. ولكن لنبينا صلى الله عليه وسلم، لنبينا كمال العبودية، ولنبينا كمال الرسالة وكمال المنزلة في النبوة. إذن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء وأفضل المرسلين وأفضل البشر صلى الله عليه وسلم. ولاحظ أن في هذا الحديث ردا على طرفي الضلال، على أهل الغلو وعلى أهل الجفاء، على الذين فرطوا وعلى الذين أفرطوا. فقوله صلى الله عليه وسلم وأن محمدا عبده رد على أهل الغلو الذين رفعوه صلى الله عليه وسلم من مقام العبودية إلى مقام الإلهية، بل إن منهم من رفعه إلى مقام الربوبية، وهذا لا شك أنه غاية في الضلال. والرد على هؤلاء بقوله صلى الله عليه وسلم عبده، فالغالي في النبي صلى الله عليه وسلم الذي رفعه إلى درجة أن يكون معبودا لا عابدا، فإنه يكون مكذبا لقول النبي صلى الله عليه وسلم إنه ماذا؟ عبد الله. وقوله صلى الله عليه وسلم ورسوله رد على أهل الجفاء، وهم الذين كذبوا بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم ورسالته أو قصروا في اتباعه. هؤلاء وهؤلاء الرد عليهم بقوله صلى الله عليه وسلم ورسوله. فمن كان غير مؤمن برسالته صلى الله عليه وسلم فإنه يرد عليه بقوله ورسوله. والذي يقصر في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم إما باتباع الشهوات والإعراض عن أوامر النبي صلى الله عليه وسلم وسننه، أو يكون متبعا للشبهات مقدما قولا غير قول نبينا صلى الله عليه وسلم، فإن هذا بين أن يكون مكذبا لرسالته كحال الكفار، أو يكون عنده نقص في الشهادة بالرسالة بحسب حاله، إذا كان من أهل الكبائر أو كان من أهل الابتداع. فهؤلاء وهؤلاء عندهم نقص وعندهم تقصير في الشهادة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة. من كان مؤمنا وشاهدا برسالة النبي صلى الله عليه وسلم فإنه يلزمه أن يطيعه فيما أمر، وأن يصدقه فيما أخبر، وأن يجتنب ما نهى عنه وزجر، وأن يعبد الله وفق ما بين وشرع صلى الله عليه وسلم، وما سوى ذلك تقصير ولا شك. ثم قال صلى الله عليه وسلم وأن عيسى عبد الله ورسوله. عيسى عليه السلام أحد أولي العزم من الرسل الذين هم أفضل الأنبياء والمرسلين، وهم الذين جمعهم الله عز وجل في قوله شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فهؤلاء الخمسة هم أولو العزم من الرسل، وأعظمهم منزلة ومكانة هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال وأن عيسى عبد الله ورسوله. هذا أيضا فيه رد على طرفي الضلال في شأن عيسى عليه السلام الذين رفعوه إلى أن يكون إلها أو ابنا للإله أو واحدا من ثلاثة، ورد أيضا في قوله ورسوله
على الذين طعنوا في نبوته ورسالته أو قدحوا فيه كاليهود حينما وضعوا عليه ما وضعوا من ألقاب السوء كزعمهم إنه ابن زانية وحاشاه عليه الصلاة والسلام. إذن هؤلاء الرد عليهم جميعا بقوله صلى الله عليه وسلم وأن عيسى عبد الله ورسوله. قال وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. معنى قوله وكلمته أي أنه كان بكلمة الله. ما معنى قوله وكلمته؟ كان بكلمة الله، كما بين هذا الإمام أحمد رحمه الله في كتابه الرد على الجهمية والزنادقة، وكما فعل أيضا غيره من المتقدمين كقتادة أو ممن بعدهم كالدارمي في نقضه على بشر. وتسلسل هذا في كلام أهل العلم قاطبة أن معنى قوله وكلمته أنه بالكلمة كان، لا أنه هو الكلمة، أي أن الله خلقه بقول كن. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له ماذا؟ كن فيكون. فعيسى عليه السلام خلق بهذه الكلمة ولم يخلق بالسبب المعتاد في خلق بني آدم، فإن الله جل وعلا خلق عامة الناس بتوسط سبب وهو التقاء الوالدين. أما عيسى عليه السلام وكذلك آدم عليه السلام فلم يكن خلقهم بهذه الأسباب أو بهذا السبب المعتاد، إنما خلقه الله عز وجل بقوله كن. إذن كلمته يعني بكلمته كان. وقوله صلى الله عليه وسلم وروح منه أي أنه مخلوق بالروح التي خلقها الله سبحانه وتعالى. فالروح في قوله منه يعني الروح المخلوقة التي خلقت من الله عز وجل. فقوله منه ها هنا من لابتداء الغاية، وذلك له نظائر في النصوص. فهذه الروح من الله كانت خلقا وإيجادا، وجبريل عليه السلام نفخ في جيب مريم هذه الروح التي خلقها الله عز وجل. قال أهل العلم الله خلق بكن وجبريل نفخ الروح. جبريل كان منه النفخ في الروح، والله جل وعلا كان منه الخلق بكن. وهذا الموضع مما ضل فيه من ضل من أهل الكفر وأهل الضلال. فالنصارى ضلوا ها هنا حيث زعموا أن صفة من الله عز وجل وهي الروح قد حلت في عيسى عليه السلام، فكان اللاهوت في الناسوت كما يقولون، أو أن جزءا من الإلهية في عيسى عليه السلام. ولا شك أن هذا من الضلال البين، فإن إضافة الروح ها هنا إلى الله جل وعلا إضافة مخلوق إلى خالقه. الشأن فيها كالشأن في ناقة الله وبيت الله وأمثالها مما جاء في النصوص. والقاعدة أن الإضافة إلى الله جل وعلا جاءت على قسمين: جاءت إضافة صفة إلى موصوف، وجاءت إضافة مخلوق إلى خالقه. قال ابن القيم رحمه الله: فإضافة الأوصاف ثابتة لمن قامت به كإرادة الرحمن، وإضافة الأعيان ثابتة له ملكا وخلقا، ما هما سيان، فانظر إلى بيت الإله وعلمه لما أضيف كيف يفترقان. فرق شاسع بين أن تقول علم الله فهذه إضافة ماذا؟ صفة إلى موصوف، لأن العلم صفة لا تقوم الصفة بذاتها بنفسها، بل لا بد أن تقوم بذات. وحينما تقول بيت الله الأمر ها هنا مختلف، هذه إضافة ماذا؟ مخلوق إلى خالقه، لأن هذا المخلوق قائم بنفسه. الروح مخلوق كائن قائم بنفسه وإن كان يحل في غيره، لكنه مخلوق مستقل، فإضافته إلى الله جل وعلا من إضافة المخلوق إلى خالقه. قال: وأن الجنة حق والنار حق. الجنة والنار هما الداران اللتان جعلهما الله عز وجل محلا لثوابه وهذه الجنة، أو محلا لعقابه وهذه النار. فالمؤمنون يعتقدون أنهما حق، وذلك يتضمن أنهما داران مخلوقتان موجودتان الآن، وأنهما باقيتان لا تفنيان وما فيهما، وأن الله جل وعلا قد أعد فيهما شيئا عظيما لا يحيط به فكر الإنسان. ففي ذلك مما أعد الله عز وجل من أصناف النعيم في الجنة أو أصناف العذاب في النار، نسأل الله السلامة والعافية ونسأل الله من فضله. لا شك أن في ذلك ما لا يحيط به فكر إنسان، فهذا مما يجب أن يعتقده المسلم،
أن الجنة حق وأن النار حق. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أدخله الله. ما إعراب أدخله؟ جواب الشرط. وأين الشرط؟ من قالها أو من شهد. إذن هذا هو جواب الشرط. هذه هي الجائزة التي وعد الله سبحانه من حقق هذه المذكورات في هذا الحديث. وعد الله سبحانه وهو الذي لا يخلف وعده جل وعلا أن من كان منه ذلك أدخله الله الجنة. ماذا؟ على ما كان من العمل، يعني على أي عمل كان يلاقي فيه ربه جل وعلا فإنه سيكون من أهل الجنة. وها هنا وقفة عند قول النبي صلى الله عليه وسلم أدخله الله الجنة، فإن هذا النص وأمثاله محمول عند أهل العلم على أحد وجهين بحسب حال العامل. أدخله الله الجنة ابتداء أو أدخله الله الجنة مآلا. سيدخل الجنة قطعا تحقيقا لوعد الله سبحانه وتعالى، هذا مما لا يقبل الشك، ولكن لا بد من التنبه ها هنا إلى أن الدخول مختلف. قد يكون الدخول المطلق وقد يكون مطلق الدخول، بمعنى قد يكون الدخول أول وهلة مباشرة من الحشر من عرصات القيامة وإلى الجنة دون المرور على النار، نسأل الله أن يجعلنا من هؤلاء. هذا شأن كمل المؤمنين، هذا شأن الذين حققوا أصل التوحيد وحققوا كماله الواجب، ومن باب أولى الذين حققوا كماله المستحب. وأما الدخول المآلي يعني مطلق الدخول أو ما عبرنا عنه بمطلق الدخول، فإنه يكون لمن مات على التوحيد وأتى بكبائر لم يغفرها الله سبحانه وتعالى له، فإن هذا سيدخل الجنة قطعا، ولكن بعد أن يدخل النار دخولا مؤقتا، يعني في مدة يشاءها الله سبحانه وهو العليم بها. فهذا سيخرج من هذه النار بعد ذلك قطعا ويدخل الجنة ويبقى فيها أبدا، فهو داخل إلى الجنة إذا أتى بهذا التوحيد وشهد هذه الشهادات وكف عما يناقض ذلك، فإنه سيدخل الجنة قطعا، إما دخولا أوليا أو ابتدائيا، وإما دخولا مآليا، مع ملاحظة أن أهل الكبائر الذين ماتوا مصرين على الكبائر قد يكونون من أهل الصنف الأول ممن يدخلون الجنة دخولا مآليا، لأن عندنا ها هنا أصلا آخر، وهو أن كل الوعيد الذي جاء في حق العصاة فهو مقيد بقوله تعالى ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فهذه قواعد مهمة لا بد من استحضارها حين النظر في نصوص الوعد والوعيد، والله تعالى أعلم.